فأحيانا تضيق عليك الأسباب، يقع عليك البلاء، لا تعلم أين تذهب ولا أين تتجه ولا حتى مع من تتكلم. تمشي في الطريق وترى أن الطريق رغم سعته ضيق عليك، تنظر للسماء فتراها قد أطبقت عليك، تنظر للأرض رغم سعتها تراها لا تتسع حتى لك، فلا تعلم أين تتجه. فهنا علمنا الله إذا اتجهت لك هموم الحياة أن تتجه إلى الله، كما قال الشاعر: إذا أرهقتك هموم الحياة ومسك منها عظيم الضرر وذقت الأمرين حتى بكيت وضج فؤادك حتى انفجر وسدت بوجهك كل الدروب وأوشكت أن تسقط بين الحفر فيمم إلى الله في لهفة وبث الشكوى لرب البشر. هذه هي سنة الأنبياء. يعقوب عليه السلام قالها مدوية: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. إلى الله، لا أحد سواه، لأنه هو يعلم ما في قلبي قبل أن أتكلم به، فسأشكو بثي وحزني إلى الله. حتى أيوب عليه السلام لما عانى ما عانى من المرض أكثر من 60 سنة بالعافية، ابتلاه الله ب18 سنة أن يكن تحت البلاء، فلجأ لربه فقال: أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. انظر ما جميل الدعاء، بداية: أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، يعني يا رب هذا الضر، لكن هذا الضر برحمتك يرفع. فسمع الله شكواه واستجاب دعاءه وكشف بلواه. قال تعالى: فاستجبنا له على عجالة سبحانه وتعالى. حتى يونس عليه السلام لما وقع في ظلمات البحر والحوت والليل وتقطعت به الأسباب، لو اجتمع العالم بأسره على أن يخرج يونس عليه السلام من بطن الحوت لا يستطيع. إذا كان ذبابة ما يدخل في بطنها لا نستطيع أن نخرجه كما هو، فكيف بحوت التقم يونس، ولا أحد يسمع شكوى يونس ولا أحد يعلم أين اتجه الحوت. الإنسان عادة إذا غرق لا تعلم أين ذهبت جثته، وتعلم تتيقن أنه حي، أنه ميت، فكيف إذا رأيت إنسانا يبتلعه الحوت، يبتلعه، هل تعلم أين سيذهب أو أين يتجه؟ لهذا قال الله عز وجل عن يونس، قال وهو ينادي ربه، قال: ألا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فقط سمعه الله رغم بعد الحوت في عمق البحار وظلمات، وسمع الله شكواه، فقال الله: فاستجبنا له ونجيناه من الغم. تصور غم، وصف الله أن يونس كان في غم فاستجاب الله عز وجل شانه له. لهذا حتى النبي صلى الله عليه وسلم لما خرج من الطائف وآذاه أهل الطائف قال: اللهم إليك فقط لا غيرك، إليك أنت، اللهم إليك أشكو ضعف قوتي، ما أقوى على الناس ولا أقوى على دفع البلاء أنا يا رب، وقلة حيلتي يا رب، أنت تعلم أني ضعيف مهما كنت محتالا، وهواني على الناس، آذوني يا رب، آذوني وضربوني وشتموني، وهواني على الناس، يا أرحم ماذا الراحمين. لجأ لرحمة الله، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى من تكلني يا رب؟ إلى من أنت تضعني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، يعني يا رب إذا كان هذا بسبب غضب منك لا أبالي، لكن يا رب ولكن عافيتك هي أوسع لي، عفوك أعظم يا رب من غضبك، رحمتك أوسع من عقابك. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أعوذ بنور وجهك، ألجأ لجمال وجهك ولنور وجهك يا الله الذي أشرقت له الظلمات
وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن ينزل بي غضبك أو يحل علي سخطك، ثم قال لك العتبى حتى ترضى، وعاتب نفسي يا رب حتى يرضيك، ولا حول ولا قوة إلا بك. لهذا المسلم يجب أن يشكو بثه لله حينما تتقطع به الأسباب. امرأة ضعيفة تدخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لا أجد لك عذرا، فالله عز وجل ينزل من فوق 7 سماوات: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها قال وتشتكي إلى الله. انظر، فكل من يشتكي إلى الله يسمع الله شكواه، وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. فإذا أردت أن ترفع شكواك اعلم أن الله سميع بصير. لهذا الجأ لله بعد أن تتقطع بك حبال الرجاء، واعلم أن الله لا يخيب عبدا قال يا الله أبد، لأن الله سبحانه وتعالى ما خلقك في الدنيا إلا ليلبسك ثوب الابتلاء فينظر كيف تنزع هذا الثوب. أتلجأ إلى الناس أم إلى رب الناس؟ والناس تعد وتخلف، وربما تعد وتكذب، لكن الله إذا وعدك أنجز سبحانه وتعالى. أمن يجيب المضطر إذا دعاه، وأنت مضطر وصاحب حاجة، لهذا لا بد لك من أن تستعن بالله سبحانه وتعالى. وعلى قدر الاستعانة بالله سبحانه وتعالى على قدر الإجابة بالدعاء. لهذا الدنيا لا تتكئ عليها أبدا أبدا، واعلم أن الدنيا لم يسلم منها خير البشر وهو محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رب وهو محمد صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم حتى في شكواه لجأ لله. حينما أعرض قومه عن القرآن قال النبي صلى الله عليه وسلم، وقال الله فيما يرويه عن رسوله عن حال رسوله، وقال الرسول يا رب اسمع، قال يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اتجه لله فأصلح الله قومه وجعلهم حملة لكتابه وحفظه لكتابه. هذا هو الحال، يغير الله عز وجل شأن من حال لحال.